وفي الجزائر الناس يهضروا عربيه، الناس يهضروا امازيغيه، لازم يكون الاحترام. donc j'assume mon algérianité à partir de mon amazighité، de mon islamité et de mon arabité. يعطيك الصحه. نروحوا برك، كان عندي واحد المطرب هنا، مطرب يغني بالعربية واسمه خليفي احمد، تعرفوه؟ نعرفه. شكون ما يعرفش الاستاذ خليفي احمد؟ وكان في الستينات غير هو اللي يجوز في التلفزيون. معليش، هاك اليوم جزت نتايا، كل واحد والدور تاعو. اه oui. اما لا نفوتوا الان الاغنية نتاع السيد خليفة. عندنا ثقيله. شوية ثقيله، الفرحات شوية ثاني تجيني، ما شوف انا نقدر نسمح لنفسي نقول لك فرحات tout court. je vous le permets moi. يعطيك الصحه، شكرا. تقدر توجه العائلة نتاعك، خاطر راح نقدم لهم درك رسوم متحركه، des dessins animés، اذا تحب تهديها لبنتك هذيك الصغيرة اللي راهي تشوف. على بالي انا ما تفهمنيش، ما تفهمش بزاف العربيه. oui، اليوم قلت لهم ما يروحوش المدرسه، المدرسة تستناهم كل يوم، باباهم غير اليوم اللي يجوز في التلفازه. donc راهم يشوفوا سوالين وسماوات تاعهم تينهينان، سلام، تمازيغ، انيا، اكور، اغيلا، سمزيان. ايه، اما ان شاء الله راهم يشوفوا فيك مالا. توالين. وعزاز كاع كامل تشوف فيك، وعزاز كاع كامل تشوف اليوم. سلامة. نحيوا اهل عزاز كامل وكل الجزائريين في كل مكان. نقدموا الاطفال تاعنا. فرحات ايمازيغ نيمولا، كنقول لك العلاقة تاعك مع الارض، la terre. Oui, je suis né de la terre d'Algérie, j'aime l'Algérie. C'est ça que ça m'évoque en premier lieu, la terre. Sinon, la terre, c'est la mère nourricière de tous les humains. Elle nous donne de quoi manger. Et c'est en elle que coule l'eau. C'est sur elle qu'il y a l'air que nous respirons. C'est ça qui constitue son âme. Et nous sommes pétris de cette terre. Il y a maintenant, de par l'histoire de notre pays, il y a des roses, il y a des fleurs, كاين نوار اللي ما تموتش، qui ne meurt jamais، لان يجي نويت ils ont pour nom اسماوات تاعهم، اسماو نسن، بودياف، اسماعيل صح، طاهر جاوت، بوسبسي، بالازهر، بالخنشير، كل الناس اللي ماتوا باش الجزائر تبقى واقفه. كاين زهور واحد اخرين، زهور ان شاء الله يبقاو دائما متفتحين في بلادنا. الزهور ثاني راح يقدمها لنا ناصر خودي. ناصر خودي هو اللي يشرف على الفقرة تاع la rubrique des plantes، الركن الاخضر. عندنا coin vert في الحصه، كل اسبوع نوريو للجمهور تاعنا كيفاش يعتنيوا بالنباتات.